مو موضوعي، موضوعي تعرفون شنو؟ صراحة على الكلاب السائبه، ترى انا ما اخاف بس من الله من الكلب. البارحة طلعت بالركن لقيت 15. انا اخاف من الله من الكلب، بس الكلب ركض وين الكلاب بكل مكان، وين الصحة هي؟ ما تطافح الكلاب السائبه، لكنهم عدل الطفل وين خليل؟ مسؤولين خلف. الكلاب. البارحة انا شفت 15 كلب واقفين بالركن. ماكو وين يعني فوج كامل. زين هذا هنا اذا طلع طفل طلع. هذا لو ما جاهل خلص. ليش يرجعونا للقديم؟ ليش يريدون نرجع للقديم؟ مليون كلب ببغداد. وين الصحة؟ المستشفيات هذا الكلاب السائبه، تعقيب على كلام من هاي منو المسؤول عن الكلاب السائبه؟ ما نعرف يا اكو غير الدولة رحم الوالدين. تخصيص منو غير يعني بس خلي احكي بس الصحة. لحظة شلون؟ ما اخاف بس من الله والكلب. يعني تخاف من الكلب؟ طبعا وين بتوحش رغم شجاعتي، بس انا اخاف من الكلب من انا صغير. انت يعني عضي متهجم عليك قبل كلب. انشر هذا الموضوع رجاء. ينشر اكيد. انت بس اسالك سؤال، متهجم عليك كلب؟ عاضك كلب قبل؟ المدرسة ما تخاف من الكلب من الكوارات. لحظة لحظة، وين العبادة؟ وين الصحة؟